سلام سلام والرحمة والكلام. اليوم من مطبخ أم مروان اللي طبخة على طريقتي. جيتكم من غوسيت فاسيل كالعادة ولي زانغريديون كاينين في كل دار. وشنو هي لي كرواسون ولا لي بتي بان او شوكولا. واش نسحقو كاس ما دافي موا ان دوا، سي كلير نيمبورط كيل كاس كيلو به عندك. نسحقو كذلك كاس ما دافي موان دوا، 5 مغارف تاع الزيت. جيسبر هاو يبان لكم. فوالا هاوليك 5 مغارف تاع الزيت، 3 مغارف حليب غبره هكذا، قرصه تاع الملح. نسحقو كذلك 250 غرام مارغرين تاع التوريق، 500 غرام فرينه بالضبط، شوكولا للحشو. للطلي نسحقو الحليب وحبه تاع البيض ولا فاني بيان سور نديروها في لافارين. ونسحقو بالك ما قلت لكمش 2 مغارف كبار تاع السكر. نبداو على بركه الله. واش نديرو؟ اول حاجه نبداو بها هي الحليب. عندي الحليب غبره نسحقو، بسم الله، نستعمل ملعقه كبيره، 3 مغارف كبار. هادوما يزيد في البنه والخفه تاع لي كرواسون تاعي، 2 3 بيان هكا. نسحق كذلك السكر، هاوليك 2 مغارف كبار، بسم الله. وحده وزوج هكذا. نسحق كذلك، دائما ننساها، الخميره تاع الخبز. اي بورطون ما عرفت اللي نسحقها مغرف كبيره خميره الخبز، هاي ليك شويه. فوالا نسحق كذلك، درنا الحليب، السكر، الخميره، لا فاني ما ننساهاش، مغرف كبيره كذلك هكذا، باش تجينا ديك الريحه الشابه في لي كرواسون. نسحق قرصه الملح، فوالا انا ندير هكذا برك، فوالا قرصه الملح سيتو. هنايا نخلط هادو النواشف، هنايا في هذه المرحله نزيد هذاك الكاس تاع الماء موا ان دوا لهنايا، ونخلط هكذايا. كي زدت الماء هنايا نقدر نزيد الزيت، 5 مغارف كبار تاع الزيت، بسم الله، وحده زوج. فوالا كون تبعوا الطريقه صدقوني يجيكم واحد لي كرواسون ما تزيدوش كاع تشروه من برا. باش نزيد نعطيكم معلومه، هاد لي كرواسون ماشي هذاك اللي يجي كي البريوش، كرواسون تاع البولونجي، هذاك الشباب اللي يجي فويتي الله الله ويقرمش فوالا. في هذه المرحله نوجدوا 500 غرام فرينه بالضبط، ونزيدها دفعه واحده. دوك نديرها معاكم، فوالا نقيس، بسم الله. طلعوا شويه، لازم تكون لا فارين 500 غرام باسكو هاد المقادير فريمون مضبوطه وناجحه. ما تقوليش بالك ولا ناجح 100%. نزيدها هكذا، ندير 250 ننخلها ولا نغربلها، كل واحد واش يقول. نزيد نوجد 250 واحده اخرى،
فوالا سا مفي 500 غرام. انا من خوله بصح نزيد مليح كي قد ما غربلتي لا فارين قد ما لو غاتو تاعك يجي شباب، ولا الخبز تاعك تزيدي له في الهواء. فوالا بسم الله. فوالا خصت شويه نزيدها. فوالا هكذا تري بيان. نديرها نغربلها. فوالا تري بيان. دوكا هكذا بسم الله نبدا نخلط. هكذا راني نخلط قدامكم. درت كاع لي زانغريديون على فوا، نواشف ومن بعد درت الماء والزيت، الماء دافي نعاود لكم، ودرت على فوا 500 غرام دو فارين. il vaut mieux travailler avec la main. je ramasse. هكذا العجينه تاعنا تجينا طريه تلاصق. هذه كيما لا بات فيتي اللي درناها في لا ميلفوي. مي وشنو هذه تاع لي كرواسون ما نديروش بليزيور تور، نديرو 3 تور سامبل اي سايرا. هذيك نطمها خمسة. راني ندير قدامكم باش تشوفوا اكزاكت. ها هذيك هاني طميتها. نحي هذا فوالا نعجنها شويه معكم، غير شويه ماشي حاجه. هكذا باش ندخل هذيك لا فارين مع الاخرين. هكذا انا نديرها في كيس بلاستيكي ونحطها تريح حوالي 10 دقائق. فوالا بعد نولي. فوالا هاي لاباط تاعي بعد ما ريحت، هاي قدامكم. خرجتها، جبت الزبده تاعي تاع التوريق ولا المارغرين. هاي ليك نسحق عود رشته ونسحق ان بو دو فارين او كاو. تحبوا نديروا الطريقه اللي درناها ديجا من قبل تاع لاباط فيتي، تحبوا نديروا اون اوتر ميثود. بون لي تور سي 3 تور سامبل. هكذا لازم نسحق لا فارين شويه برك هكذا باش ما تنسقليش. فوالا بسم الله. شوفوا كي تريح لاباط، شوفوا كيفاش تعطيكم الطعم، تحكموا فيها كيما تحبوا. فوالا انا نوريكم ان تور سامبل باش ما تجينيش لا فيديو طويله بزاف. نتوما ديروا لا ميم شوز 3 فوا باسكو انا جو في لا ريفير اون 3 فوا. هكذا هسه من بعد نخليها ترتاح تاني ونجو فاسينيوها اونسومبل. هكذا سوا هكذا نسويوها باش يجينا داك لو طرافاي اللي نديروه لاباط يجينا شباب. هكذا اي فوالا. يا اما نرابيوها كيما درنا، يا اما نقطعوها هكا دي بتي مورسو كيما نحبوا. انا جو بريفير نرابيوها. علاش؟ باش تجيني سهله. هكذا نديرها في الوسط، ما نقيسش الطرف. نحي هادو للداخل كش ما قعد لي. فوالا تري بيان. فوالا سقمها كامل هكذا، ما نلحقش للطرف. هنا راح نديرو لو بروميي تور، وقلت لكم عاودوا لا ميم شوز 3 فوا.
هكذا. بروميي تور سامبل كيفاش نديرو هكذا، نوزعوها بيان هكذا. اوب جو سود لا بات هكذا باش ما تخرجليش هذيك لا مارغارين. جو لا سود كم سا ونزيد هكذا. اوب نلحقها منا فوايي هكذا. هذه نلحقها هكذا كي ارتاحت راهي تعطيني في الطوع. هايليك فوالا. جو سود لي بوردور. جو في سا باش هذيك الزبده تروح لي جميع الجوانب هكذا. نقلبها ثاني هكذا. تري بيان. قلت لكم الا شفتوا هاد الكلاسه نستعينوا بلا فارين لازم باسكو عندنا الزبده ايتو. فوالا ونبدا ندير هكذا او ميليو ونبدا نجبد بلوتو هكذا للفوق ومن بعد ثاني هكذا لتحت. فوالا ومن بعد ندير هكذا. فوالا هكذا. انا نخدم دون سو سونس. ها لو بلان دو طرافاي تاعي صغيور مي نقدر نخدم فيه كمان هكذا. من بعد ندير هكذا نحلها بالعرض. فوالا هكذا. راكم تشوفوا ونروح هكذا. بسم الله هكذا. اوب نعاود نولي لنا ونجبد هكذا. تري بيان. هاوليك راح ندير لو دوزيام تور. شوفوا كيما قلت لكم على شاك فوا هذه الفتحه تجيني على الجهه اليمنى هكذا ونطوي هكذا نلحقوا للوسط. نسيي كيفاش نجبدها باش تجيني سوا هكذا. ونزيد هذه نجبدها لهنا. هاني درت لو دوزيام تور معكم. انايا كي ندير لو تروازيام تور نديرها تريح ونعاود نولي معكم. ديروا نتوما 3 تور. فوالا هايليك لاباط تاعي بعد ما ريحت. هايليك درت 3 تور. درت واحد معكم ودو درتهم وحدي باش نربحوا الوقت هكذا. دوك نبداو نحلو لاباط تاعنا. هذه تروازيام تور. ندير شويه فارينه هكذا نحلها شويه بالعرض. فوالا انا لاباط ما نحلهاش رقيقه بزاف اي نون بلو ماشي خشينه باش نتفاهموا باش يجوني شابين هكذا. فوالا اي فوالا لازم نحلها نوريكم كيفاش باش تعرفوا كيفاش ديروا. شوفوا معايا انا هاني حليت لاباط ديالي. هايليك وطويتها باش نخدم بتيابتي. هايليك شوفوا ناخذ هذا هكذا هكذا. قلت لكم لو بلان دو طرافاي تاعي ماشي كبير بزاف هكذا. نحكم هذه نديرها في الطرف هكذا ما نخليهاش عريانه باش ما تنشفليش. نغطيها هكذا افيك ان طورشون ونخدم في هذه. شوفوا ليبيسور تاع لاباط ماهيش رقيقه وماهيش خشينه. نزيد نسقمها هكذا ونبدا. شوفوا كيفاش ندير. هنا راهو مساوي شويه خص هذه هكذا برك هكذا. ندير مثلثات راكم تشوفوا معايا هكذا. نزيد ندير هكذا. جيسبر راكم تشوفوا فيهم هكذا. نروح فاي فيان كوم سا اي كوم سا اي كوم سا. هذه سي اون شوت. فوالا انا عندي هذاك بلاستيك ما رميتوش شاك فوا نحط فيه لي شوت. واش ندير هاكو تشوفوا معايا قسمتها مثلثات. هايليك نحكمها هكذا. ندني هادو كمسا تخافوش ما يلصقوش
بلا ما ننسى ما نقول لكم، انا هاني رفدت كاسرونه درت فيها الماء باش نغليها، نحطها في الفوق قبل ما نديرهم يخمروا باش تساعدني في التخمام. هاي ديك الحبه ديالي نقطعها قبل ما نقطعها. شوفوا واش ندير، هاي ليك نزيد نعرضها بالغلو هكذا، نزيد نعرضها ونعطيها هكذا ضربه لتحت كامسه. سما نطول الكرواسون تاعي نحلها هنايا. جيسبر راكو تشوفوا. بسم الله. شوف حليتها هكذا. ومن بعد واش ندير، لا حبيتو ديروا لي كرواسون فوغي ديروا هنا الشوكولا، الا ما حبيتوش هنا بداو دوروا هكذا هكذا وبداو دوروا كامسا. فوالا تحبوا تدوروهم هكذا تحبوا تخلوهم هكذا. نزيد نوري معكم حبه. فوالا كيما قلت لكم نعرضوا الحبه تاعنا كامسا ونزيدوا لها في الطول هكذا. لازم هذاك لو تريانغل لا بوينت تاعو تجي سوسوه، تجيني شابه هكذا. ومنا ما يهمش باسكو راح يتخبى كلش. نزيد نعرضها هكذا، نقسم كيما قلت لكم هنايا وندور. فوالا بسم الله. جو في سا. فوالا ما نعبصش هكذا. ها فوالا جيسبر راكو شفتوهم. انا نكمل الباقيه ومن بعد نوريكم لي بتي بان. دوك نديرو لي بتي بان. هاوليك لو ريكتانغل نقسمو هكذا، تحبوا كبار ولا صغار. دوك نشوفوا هكذا نديرو قيس 4. الوغ هكذا بسم الله. هكذا نحكمو شويه شوكولا نديروها هكذا هكذا في الطرف هكذا. هكذا كنسا. واش نديرو وفي سا هكذا ما نضغطوش. فوالا اي فوالا. هاوليك بسم الله. هاوليك لو بتي بان تاعنا شوكولا. هاوليك نزيد هذه معاكم. فوالا فوالا نتسنى تشوفوا نعرضوها شويه كمسه. فوالا لا دوزيام هذه نزيدو لها شويه شوكولا. لا بسم الله. on fait ça après ça et ça et ça هكذا. انا نكمل كاع العجينه اللي عندي. نزيد نقول لكم على هاد لاستيوس. شوفوا انا هاني درت كاسرونه ما تغلي، دوك نديرها داخل الفورنو تاعي الكوشه. فوالا في الكويزينيير تاعي لداخل، وندير لي كرواسون لي بتي بان تاعي لداخل واحد 10 مينوت يخمروا. انا نكمل ونوري لكم كيفاش نديرو هكذا. ها لي كرواسون تاعي هاملي راني وجدتهم في السنيوه هاملي. دوك واش ندير، نحكم البيض تاعي هاوليك ندير له حوالي 2 مغارف تاع حليب. فوالا باسكو ندير البيض اون دو زيتاب. هنايا ندير البيض ومن بعد كي نكون راح نطيبو تاني يخمر لي نزيد ندير له البيض. فوالا ندير مغرف صغيره تاع لافاني ونزيد نخلط تري بيان. فوالا نحكم لو بانسو تاعي ونطليه. هنا نطلي نورمال باسكو مازال ما خمرش، مي كي يخمر نعاود لهم غير بالعقل. انا نكمل لي بتي بان تاعي نزيد نديرهم لا ميم شوز، نحطهم في سنيوه كيما قلت لكم. ديروا اون كاسرول
فيها الماء يغلي داخل الكويزينيير، وحطوا السنيوات تاعكم لداخل 10 مينوت يغليو، 10 مينوت يخمروا بلوتو. انا نكمل ومن بعد نتلاقاو. فوالا كيما قلت لكم هاني درتهم في الفوق، مازال ما شعلتلوش. درت الكاسرونه تاع الماء هايليك تفور، نحطها لداخل ونحطهم لداخل ونغلق عليهم. بعد 10 دقائق نعاودو نولو نطيبوهم مع بعض. فوالا بعد ما لي كرواسون تاعنا و لي بتي بان خمروا، دوك نعاود نزيد نيطاليهم بهذا الخليط هذا. نروحو غير بالعقل باش ما نكسروش هذاك الخمور ديالهم، ونديروهم بيان سور انني شاعله الفوغ. ها كاين حبات صغار درتهم لبناتي، يحبوا حاجه صغيره، يحبوا لي غاتو مينياتور. هكذايا نروحو غير بالعقل هكذا ونديروهم يطيبوا بيان سور. الفرن 200 درجه، مده الطهي غير نشوفوهم حماروا سي بون، ما فيهمش طياب يعني. فوالا تو دوسمون هكذا نيطالي غير بالعقل. نزيد نيطالي لي بتي بان تاعي كي يطيبوا ان شاء الله نزيدو نتلاقاو. فوالا لي كرواسون تاعنا هامليك طابو ما شاء الله. دوك نوري لكم كرواسون ونوري لكم بتي بان. شوفوا نقسم معاكم حبه، شوفوا ما شاء الله. دوك نزيد نقسم معاكم حبه بتي بان. انا مازالت لي سنيوه في الفوغ، شوفوا معايا، شوفوا ما شاء الله كيفاش جا فيتي الشيكولا هذيك هاي لداخل. ان شاء الله تجربوه وتعطوني رايكم فيه. يا لا بروشين غوسيت ان شاء الله نزيدو نتلاقاو باذن الله. au revoir.